مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بغيت نشارك معكم كيك بالحامض او قشور الحامض، اللي كيكه سهله اللي معروفه. نتمنى انها تعجبكم وتجربوها باذن الله. اول حاجه عندي 4 البيضات اللي يكونوش في الثلاجه من قبل. كنقلبوا البيض تنديروا قبيصه الملحه، تنديروا 8 جهد حامضه محكوكه. انا عوضتها بسكر الفاني باش تعطيني واحد النسمه ديال الحامض اكثر. تنخلط جيدا. انا ما ذكرتش معكم المقادير، ولكن مع التخلاط ويعني حتى تنوجدها. وانا تنقول لكم شحال دخلت فيها: كاس ديال العنبه مع مرش ديال الزيت المائده، كاس ديال السكر حتى هو مع مرش بزاف، يعني تيبقى على حسب كل واحد والحلاوه اللي تيبغي. مع التحريك اللي عنده الخلاط الكهربائي يمكن له يستعمله لان تيجي اسهل وما تاخذش بزاف ديال الوقت، وهي اصلا كيكه يعني سهله معروفه. نضيف كاس الحليب بارد، بالنسبه للدقيق انا ما غاديش نقول لكم شحال، يعني ما قلتش درت تقريبا 2 كيسان مغربلين، ولكن على حسب الحجم ديال البيض وعلى حسب الزيت والحليب اللي عندي. تنضيف الكاس الاول. هنا غادي ندير 3 ديال الخمارات الحجم ديال 7 غرام. الفران حطيناه يسخن على درجه حراره 180، شعلناه من الفوق ومن التحت، ولكن ملي غنبغي ندخل الكيك ونطفيه من الفوق ونخليها تطيب من التحت واحد الفتره، وعاد من بعد نكمل الطهي ديالها من الفوق باش تحمر. نضيف الكاس الثاني نخلط ونرجع نكمل معكم الفيديو ان شاء الله. نخلط جيدا. هزات لي 2 كيسان ديال الدقيق الابيض فقط، يعني ما زدتش كاع نهائيا باش نحصل على هذا الخليط هذا. نتوما شتي هذا. غنزيد نطرب مزيان. نحاولوا
نهبطو داك الطحين اللي في الجناب باش ما يبقاش لينا صافي. سالينا دابا خلط الكيك. خدينا واحد المول اللي دهناه بزيت المائده، او اللي يمكن لكم دهنوه بالزبده اولا ديروا ليه ورق الطبخ، ودرت عليه شويه ديال الدقيق الابيض. تنصب الخليط ديالي. نحاولوا نديرو هكا باش يهبط كله. ودابا غادي ندخلوها للفران طيب على درجه حراره 200 درجه حتى 180 درجه. المده ديال الطهي تقريبا ما بين 40 دقيقه حتى 45 دقيقه على حسب كل فرن ان شاء الله. صافي من بعد ما طابت لينا الكيكه باقا سخونه، نقطعها غير باش نوريكم. هانتوما شتي صراحه جات روعه في المذاق. من بعد ما قطعت الكيك هذا هو الشكل ديالو. الصراحه جاب واحد النسمه زوينه ديال الحامض وجه الشيش كذلك، والمذاق ديالو روعه. نتمنى انكم تجربوه باذن الله، والى اللقاء في فيديو جديد من مطبخ سليمان.